بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب الثانوية العامة، اليوم إن شاء الله الحلقة الثانية من حل نماذج 140 نموذج قدرات كمي. أول سؤال بيقول لي سلك مطاط طوله 150 متر، لكل 2 متر مضافة يزيد وزنه 3 كيلو. كل ما أضيف 2 متر يا جماعة يزيد الوزن 3 كيلو. طب إذا أصبح الوزن 160 متر، إذا أصبح الطول 160 متر، كم كيلو جرام تم إضافتهم؟ تلاحظ الفرق بين الاتنين 150 و160 عبارة عن 10 متر. طب 10 متر يا جماعة فيها كام اتنين؟ فيها 5 اتنينات. أضرب 5 في 3، نضيف كل مرة 3 يدينا 15 15 كيلو. طيب اللي بعده بيقول لك إذا كان أحد المصانع يستغرق 40 يوم لإنتاج أحد منتجاته، إذا زاد عدد الساعات إلى 10 ساعات بدل من 8، إذا هو لما يشتغل يا جماعة 8 بيضيف كام؟ هو 8 ساعات عشان ينتج حاجة واحدة بيديني في 40 يوم. طب لو زاد عدد الساعات يا جماعة، لو زاد عدد الساعات خلاها 10، لو 10 تمام كده. التغير عدد التغير هنا هطرح في الآخر، هات بس 10 كام والتمانية كام الفرق بينهم واطرح. إنتاج نفس المنتج ياخد وقت قد إيه؟ كام يوم؟ عارفين طبعا الضرب ده يا جماعة اللي هو العكس ده، النظام ده كده تمام. 10 في س يدينا يبقى 10 س يا جماعة أهي بتساوي 48. تمام، 8 في 1 في 40، أما أقسم على 10 يبقى 8 في 4 ب 32 يا جماعة، 32. طب الفرق بينهم كام؟ لو اشتغل عندك 8 ساعات هي 40 يوم. طب لو 10 ساعات 32 يوم يا جماعة، الفرق بينهم كام؟ 40 ناقص 30 32 هيديني 8 أيام. التغير عندي بيساوي 8، التغير بيساوي 8. اللي بعده يا جماعة نفس السؤال برضه بس بحاجة تانية، نفس السؤال بيقول لي كم يوم ينتج نفس المنتج إذا كان عدد الساعات العمل يوميا 10 ساعات. اللي عملناها بالظبط من شوية يا جماعة اللي هو طلع في الآخر كام؟ 32 بالتناسب العكس. طب بقول القيمة الأولى قارن بين 8 أس 10 و3 أس 4 أس 5. خلي بالك يا جماعة عشان نقارن لازم أخلي الأسس زي الأسس زي بعضها. طب هنا 4 في 5 أقدر أخليها مثلا 3 أس 2 أس 2 أس 5 بحيث دي تدينا 10، زي 10 اللي هنا و10 هنا تمام. طب دي كام؟ 3 أس 2 بتساوي 9، يعني أصبحت 9 أس 10 وهنا 8 أس 10. طبعا 9 أكبر من إيه يا جماعة؟ من 8. تبسيط العبارة المقابلة بيقول لي س مضروبة في س تربيع ناقص ص تربيع على س زائد ص. طبعا ده يا جماعة يتحك اللي هو فرق المربعين. عندك ده أصلا ده س مضروبة، أفك ده فرق المربعين س وس صاد وصاد، واحدة موجب وواحدة سالب، مقسومة على س زائد ص يا جماعة، دي تروح مع دي. اضرب س في الكلام ده كله هيدينا س تربيع ناقص س صاد اللي هي رقم ج، يبقى ج إجابة صحيحة. السؤال اللي بعده بيقول لي أوجد قيمة س زائد ص. شكل مقابل يا جماعة أهو س زائد ص. طيب نحاول نجيب علاقة ونحل بيها. تم مثلث وفي زاوية معلومة 50، الزاوية تسمى مثلا زاوية 1 بزاوية 2. طبعا 1 زائد 2 زائد 50 ب180. طب 1 ده عبارة عن ازاي؟ أقدر أقول له بتساوي 180 ناقص س. تمام كده؟ يعني أنا عايز أقول له 1 زائد 2 زائد 50، طبعا دي زوايا، كل ده بيساوي 180. طب 1 ده أشيلها أحط مكانها، أقول له 180 ناقص س زائد زاوية 2 عبارة عن 180 برضه، إن كل دي 180 ناقص ص زائد 50 ب180. طير واحدة مع واحدة، سالب س وصل يا جماعة الطرف التاني بإشارة موجبة، يبقى س هنا زائد ص أهي خلاص. اللي باقي لك هنا 180 زائد 50 ب230. أنا بس حبيت أحلها بالتفصيل، لو في طريقة أسهل عادي يعني أحلها مع بالنظر ماشي. قارن بين ما يأتي 6 على 5 السؤال على 5. طبعا لما يجيلك كسر على كسر بعمل إيه؟ بخلي الاسم اللي هي يا جماعة الاسم دي أخليها ضرب، بالكسر الأول هو 6 على 5 ما هو ضرب، واقلب الكسر التاني خليه 6 على 5. تمام كده. أما أضرب أجيب 36 على 25. نفس الشيء الطرف التاني برضو 5 على 6 القسمة خليها ضرب، يبقى 6 5 على 6 قلبنا المقام بسط.
أصبحت 25 على 6 هنا البسط أكبر، المقام ده أكبر، أو ضرب تبادلي ده في ده وده في ده يا جماعة، هتلاقي برضه هنا أكبر برضه. تمام كده. طبعا القيمة دي أقل من الواحد، دي أقل من الواحد لكن دي أكبر من الواحد. السؤال اللي بعد كده بيقول لي قارن بره يا جماعة، قارن 4 س و6 ص. 4 س يا جماعة وستة، خلي بالك هنا أنا ممكن أحط قيم س كتيرة. لو قلنا س مثلا ب20 مثلا، ب20 مثلا يبقى 4 في 20 يبقى عندك دي ب80. طب هتساوي دي بالتوازي طبعا، دي 80، إذا دي كام؟ 100. طب لو قلنا س مثلا ب10 يبقى دي ب40، يعني ده 40 برضه يا جماعة، يبقى دي 140 صح؟ هتلاقي عندك قيم مختلفة كتير، لازم معلومة. إذا عندي يا جماعة معلومات غير كافية، المعلومات غير كافية. بيقول لي إذا كان ألف 7 5 باء، طبعا ده جمع يا جماعة بيساوي 58، أوجد قيمة ألف في باء ضرب باء. تمام كده. هنا أنا مش هخمن ولا حاجة، نحاول نحل الحل التقليدي عادي جدا. كام زائد 5 ب8؟ ب3، ب3. طيب 7 زائد حاجة ب15 يبقى 8، صح يا جماعة؟ كام ده؟ فعلا 73 زائد 85 بيدي 158. طب اضرب لي ألف بقى كده، 3 في 8 ب4 و20. بيقول لي ما قيمة 3.9 من 100 مضروبة 33 330 من 330 من 1000 قسمة 1.1% على 4 و94%. هنا يا جماعة هحاول أقرب، أستعمل التقريب. الرقم ده قريب جدا ل3 وده قريب لتلت، ده تلت نفسه كسر. تمام. ده 1 وهنا ما قرب يدينا 5. 3 مع تلت يا جماعة ب1، يبقى البسط عندك ب1 وتحت 1 في 5 ب5، يبقى الحل خمس. تمام كده. السؤال ده فيه خطأ يا شباب، خطأ. يعني هو ما ينفع إلا إذا كان، بس حلنا أكتر من حاجة. إذا كان دي 6، لو دي 6 أس 6 يا شباب هيجينا في آخر واحد. السؤال 100 صح كده. غير كده السؤال ده فيه فيه خطأ. بيقول لي ما قيمة 1. الرقم ده يا جماعة على بعض، لاحظ كده جايلك رقم كبير ورقم كبير تاني ضرب. أضرب بس الأحاد في الأحاد. 1 في 3 ب3، عشان يختار اللي يبدأ ب3، اللي يبدأ عندنا اللي هو بقى يجمع بس، اللي يبدأ ب3 فقط. ليه؟ تمام كده. انما لو هضرب واجرب ده كله هاخد وقت كبير جدا في الضرب، طبعا ده مش مطلوب في القدرات. السؤال يا جماعه التاني ده بيقول لي اوجد طول الخط الاحمر اذا كان ده مربع مساحته 100 يا جماعه، اذا كل ضلع منه اضلاعه ب10، كل ضلع من دول ب10، طب ما هو 100. تمام كده. طيب يعني له مثلث مساحته 10 يا جماعه، المثلث ده 10. طب لو انا كملت الشكل، لو انا كملت الشكل ده يا جماعه كده اصبح مستطيل اهو، المنظر ده مثلا. لاحظ كده طول ده كله 10، يبقى الجزء ده بس 10، الجزء ده بس 5. تمام كده. طيب قال لي مساحة المستطيل ده يا جماعة، المثلث ده مساحته بتساوي كام؟ مساحة المثلث بتساوي 10. طيب المساحة بتساوي ايه؟ مش بتساوي نص قاعدة في ارتفاع؟ يبقى نص. عشان اجيب بس احسب الارتفاع ده بكام؟ نص القاعدة ب10. ارتفاع يا جماعة عندك دهيا س، ده كله بيساوي 10. هو قال لي 10 مع 10 يا جماعة دهيا نص س بتساوي كده 1، اضرب في 2 يبقى س بتساوي كام؟ 2. س بتساوي 2. ده يا جماعة زي ما ده 2. إذا طول كل ده بيساوي 12. أصبح عندي مثلث يا جماعة، هو مثلث طبعا قائم الزاوية اللي هو ده يا جماعة، ضلع ب5 ضلع ب12 من فيثاغورس طلع تساوي 13 مباشرة. طبعا حافظين مثلثات فيثاغورس، نجيبها في لحظة يا شباب. اللي بعد كده بيقول لي قارن بين 52 في 20 ولا 53 في 19 يا جماعة. طبعا السؤال ده نحاول نجيب الأصل فيه هات الأصغر حاجة هنا، طبعا في 53 52 يبقى 52 يا جماعة. الأصغر هنا 20 ولا 19؟ لا دي يا جماعة 19، إذا ده الأصل. طب ده يزيد عنه قد إيه؟
هيزيد واحد، لأن طبعا ده 20 زائد عندي واحد ب52. واحد ضرب 52 ب52. طب ده يا جماعة يزيد قد إيه عن ده؟ شوف 19 زائد 19 52 53، يعني واحد من ده بس زيادة. في كام عندك؟ واحد في 19. ماشي، أو واحد في 53، معلش 53 هيدينا يا جماعة عندك 53. إذا التاني أكبر 53. مبلغ من المال يقسم عن طريق الإرث. طبعا عارفين الإرث يا شباب، نوزع أول شيء نصيب الأم ثم نصيب الأبناء. قال لي يا جماعة هنا مبلغ عبارة عن 88,000. كما نصيب البنت إذا كان الرجل لديه زوجة وتسع أولاد وأربع بنات. أول شيء نحسب يا جماعة نصيب الأم. الأم الأول التمن، يعني أقسم المبلغ كله، أقسم كامل المبلغ على 8 يطلع نصيب الأم يا شباب. أما أقسم كده يطلع لي 11,000. ده نصيب الأم. لما أطرحها من المبلغ كله هو 88,000، هيديني 77,000. ده نصيب مين؟ الأبناء والبنات، أولاد والبنات. تمام كده. عشان أحل صح أعتبر أصغر حاجة عندي هو نصيب البنت، أعتبره جزء واحد، يعني عندي 4 أجزاء هنا، 4 أجزاء. طب والأولاد 9 أولاد، كل واحد بجزئين، كل ولد ببنتين، يبقى 18 جزء. كده عندي 18 وعندي يا جماعة 4، يبقى 22 جزء يا جماعة. أما أقسم 77 على 22 بالاختصار هيديني هنا 7,000 على 2، يعني 3,500 نصيب البنت. طلب مني هنا نصيب مين؟ نصيب البنت. بيقول لي اللي بعد كده في الشكل المقابل أوجد قياس زاوية أو قياس س يا جماعة. س قياس طبعا درجة برضه، زاوية برضه. تمام كده. تلاحظ كده فوق 30%، ودي مقصوبة بالنص. إذا هنا 50% يا جماعة، 30%، إذا دي 20%. من كام؟ كل دايرة على بعضها كام؟ 360. يعني 20%. أحسب يا جماعة 20% من 360 يجيلي قيمة مين؟ قيمة السين. طير صفرين مع صفرين، 236 بيديني 72. الحل 72. يقول لي في الشكل المقابل ده يا جماعة معدل التضخم. يعني طبعا سؤالين. بيقول لي هنا أول سؤال: في أي عام معدل التضخم في دول اليورو أكبر من دول مجلس التعاون؟ ما تضيعش وقتك في القراية كلها، ركز في اللي قالك عليه بس. قال لك دول اليورو أهي، ودول مجلس التعاون يا جماعة دي مين فيهم أكبر؟ قارن. هتلاقي مثلا 2003 2.8، 1.6، دي فعلا أكبر، أختارها في الامتحان، ما تكررش الباقي. خلاص جبت الحل، هتختار مرة واحدة. مسألة 2003 لا تقارن. طبعا لو حبيت احنا مع بعض وقت تقارن عادي، معنا وقت، هتلاقي فعلا هنا أكبر، هنا أكبر، هنا أكبر، هنا أكبر يا جماعة. الوحيدة اللي فيها اليورو أكبر هي 2003. طب بيقول لي في الجدول السابق يا شباب، أرجع للسؤال ده عشان نرجع له تاني. في الجدول السابق ما الدولة التي ثبت فيها معدل التضخم في عامين متتاليين ورا بعض؟ السعودية، قطر، الكويت، البحرين. أرجع للجدول كده سريعا، أشوف لحظة سريعة كده أي دولة فيها يعني سنتين ورا بعض زي بعض. شوف كده البحرين بسرعة، البحرين زي بعض أهي يا جماعة. دي اختار البحرين وبلاش أدور على الباقي. خلاص لما وصلت الإجابة لا تدور على الباقي، اختار هنا بس البحرين. واللي قارن بين هنا 2 س زائد ص زائد ح. طبعا التوزيع أ زائد ب زائد ج. تلاحظ يا جماعة س زائد ص زائد عندي عبارة عن زوايا مثلث مجموعها 180. طب 2 في 180 بيديني 360. طب القيمة التانية أ زائد ب زائد ج عبارة عن إيه؟ زوايا خارجة. إحنا خدنا نظرية في سنة أولى ثانوي بتقول لك مجموع قياسات الزوايا الخارجة لأي مضلع أيا كان عدد أضلاعه بتساوي 360. تمام. إذا دي بتساوي يا جماعة، أختار إيه؟ ج تساويتان. واللي في الشكل المجاور المثلث متطابق الأضلاع طول ضلعه 6، يعني ده يا جماعة 6، ده كله 6، ده 6. طيب من منتصف يا جماعة؟ دي في المنتصف، منتصف الضلع. تمام، يعني دي قد دي. إذا كمان النون برضه في المنتصف، دي يا جماعة قد دي برضه. تمام كده. قال لي أوجد طول ميم نون. دي يا جماعة أهي. أخدنا نظرية قبل كده بتقول لك إيه؟ إذا كان في ميم في النص والنون في النص كمان، إذا ميم نون يوازي الضلع الأخير ده يا جماعة التالت ويساوي نصه. ده 6، إذا ده 3. طبعا نظرية مين؟ نظرية تاليس.
بقول لي هنا قارن بين يا جماعة القيمة الأولى قياس زاوية أ ب ج، التانية 140 أ ب ج يا جماعة. طيب نلاحظ كده، ادي أ ب ج يا جماعة زاوية اهي و140، طبعا دي زاوية خارجة عن المثلث، هتساوي كام؟ تساوي الزاوية دي زائد دي. طب دي بكام؟ ما نعرفش. افرض مثلا دي يا جماعة 30، يبقى دي 60، 60 زائد 90 عندك ب150 أكبر. طب لو كانت مثلا العكس، دي 60 دي 30 يا جماعة، إذا دي تبقى 120 أقل. في الحالة دي ألاقي في تباين في الأرقام، أختار دايما إيه؟ المعلومات غير كافية. يبقى لازم أجرب الأول يا شباب، لازم أجرب قيم أكبر وأصغر وتساوي. بيقول لي ما قيمة 999 تربيع ناقص 1؟ هنا حل يا شباب بفرق بين مربعين، فرق مربعين حلها اللي ده هتساوي 999 زائد 1 مضروبة في 999 ناقص 1. كنت أفك يا شباب كده، س تربيع ناقص ص تربيع بتساوي إيه؟ تقول لي س ناقص ص مضروب في س زائد ص، هم العدد المترافقان. تمام كده؟ هنا دول بيديني 1000 ودي بيديني 998 ضرب 1000 هيديني 998,000. السؤال اللي بعده بيقول لي سلك تم صنع مربع منه يا شباب ضلعه 9. ضلعه 9، إذا المربع كله محيطه 36 4 9 36. طيب قال لي تمت إعادة تشكيله يصبح مثلث بطبق الأضلاع لما كان مربع ضلع ب9. طب لو كان مثلث، طبعا كله يا جماعة 9 9 9 مجموعهم 36، أقسم في كده 36 على كام؟ على 3 هيديني 12. كل ضلع من الأضلاع بيساوي 12، اختار 12. إذا كان متوسط الأعداد التالية 3 و8 و12 وس يساوي 20، فما قيمة س يا شباب؟ هطبق هنا قانون المتوسط الحسابي. لو بقول لي إيه المتوسط الحسابي؟ مجموعهم على عددهم، مجموع ما هو خلي هنا زائد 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 على عددهم اللي هو 1 2 3 4 يساوي المتوسط اللي هو 20. ضرب تبادل يا جماعة، يلا 4 في 20 ب80. تمام. الطرف التاني 8 كده 12 20 و3 23 زائد إيه؟ س. وادي الطرف التاني بإشارة سالبة. 80 يا جماعة ناقص 23 هذا 7، وهختارها مرة واحدة مكملش حل. عايز تكمل كمل. 7 ناقص 2 بتساوي 5. تمام كده. بيقول لي هنا دكتور أعطى شخص دواء يوم الخميس وأخبره أن يأخذ كل يوم 3 حبات، والدواء 36 حبة. الدواء عندي 36 حبة. طيب في أي يوم ينهي الدواء؟ تلاحظ يا جماعة كذا حبة هم 36 حبة، لو قسمتهم على 3 يبقى 12 يوم، كله 12 يوم. هيبدأ من الخميس، ممكن أقول له 12 قسمة 7 عشان الأسبوع 7 أيام، هيدينا كام يا شباب؟ طبعا ده من الإيه؟ ده من الخميس للأربعاء اللي بعده، 7 أيام. تمام. هيديني 1 وبقى معايا 5. نعد من أول الخميس تاني، من الخميس اللي بعده يا جماعة، خميس جمعة سبت حد 2، يبقى الحل عندك ب2. شخص لديه قطعة خشب مستطيلة طولها 24 سنتي، يريد تقسيمها إلى 24 قطعة، حيث كل قطعة 1 سنتي. كم مرة سوف يقطعها؟ يعني بمعنى صح هيستعمل المنشار القطع كم مرة يا شباب؟ لو عندي مثلا يا جماعة قطعة هقسمها نصين، هحتاج كم مرة؟ مرة واحدة. طب لو أنا أقسمها مثلا اهي 3 قطع، كم مرة؟ مرتين. فدايما بأقل من عدد واحد. لو هي كلها 24 سنتي، كل 24 هتقسمها إلى 23 مرة، استعمل منشار 23 مرة. أب لديه أبناء 3 أبناء، الأب أول يزوره كل 3 أيام، والأوسط يزوره كل يومين، والآخر الثالث يزوره كل 5 أيام. بعد 60 يوم كم مرة يلتقون؟ يعني بمعنى أصح يا جماعة، هات لي المضاعف المشترك الأصغر للأعداد 3 وال2 وال5. طبعا ده يا جماعة كلها أعداد إيه؟ أولية، اضرب كله في بعضه، أولية اضرب في بعضه كله يا شباب. لو غير أولية لازم أحلل. تمام. هيدينا في الآخر 30. يبقى هيزوروا بعض يا جماعة، هيتقابلوا مع بعض كل 30 يوم. طب خلال 60 يوم يقابلوا كم مرة؟ يقابلوا مرتين. الشكل المقابل مربع، طالما هو قال لي الشكل يا جماعة مربع، خلاص أصدق إن هو مربع حتى لو كان شكله غير كده. طيب أوجد مساحة الجزء المظلل.
ده يا جماعة طبعا دي 8 كلها، ودي 5، إذا دي 3، دي 4، وكله 8، يبقى دي كمان إيه 4. هجيب مساحة المربع بالكامل اللي هو عبارة عن 8 في 8 ب64. أطرح منه المثلث ده يا شباب، نص القاعدة في ارتفاع، نص في 4 ب2 ضرب 3 يديني 6، يبقى 64 ناقص 6 بيديني 58 وحدة مربع. اللي بعده بيقول لي أوجد قيمة س. طبعا دي كلها زاوية على بعضها إيه يا شباب؟ زاوية مستقيمة. دي كل دي زاوية مستقيمة قياسها 180 درجة. أجمع كله يساوي 180. لما أجمع ده 3 6 10 15، يعني 15 س بتساوي 180. اقسم يا جماعة على اختصر على 15 أو على 3 وعلى 3 فيها 5 فيها 60 على 5 فيها 12، يبقى س بتساوي 12. أوجد مساحة الشكل المقابل. شكل المنظر ده يا جماعة طبعا هجيب مساحة الشكل بالكامل ومساحة الجزء ده يا جماعة، الجزء ده كمله أطرح ده من الشكل، أجيب كله عبارة عن 10 في 4 ب140 طرح. طب ده بكام يا جماعة؟ ده 4 وهنا كله 14، حش منه 4 و12 أهو يا جماعة، 4 زائد 12 يبقى ده ب2، 4 في 2 ب8، 140 ناقص 8 بيديني 132. طب نفس الشكل اللي بقول لي نفس الشكل على فكرة اهو، بقول لي برضو أوجد محيط الشكل. السؤال اللي بعده نفس الشكل يا جماعة، أوجد محيطه. جبنا طبعا ده ب2، المحيط أجمع أضلاعه كلها يا شباب، هنا 10 هنا كمان 10، يبقى كده عندك 14 زائد 20 زائد الأربعة يا جماعة 1، 4 و4 يبقى 8، وكمان 8 هنا زائد 2. تمام كده؟ يبقى 14 10 جبناهم خلاص، 4 8، 4 8 وكمان 8 و2. نجمع يا جماعة كده يبقى 14 و20 عندك 34، 34 و10 و4 و40 و8، 44 يا جماعة و8 عندك بكام؟ 50. أنا يا جماعة غلطت، معلش تاني. 14 وعندنا 20 كمان، يبقى دي عندك 34. طيب 4 و4 و2 ودي كمان 4 من 6 معلش دي صح، نسيت دي فعلا، نسيت دي 4 هي و8. تمام كده؟ 4 و4 8، 8 و8 16 و4 20 و2 22 يا جماعة، 22 جمع هيديني 56. الحل 56. طبعا ده سؤال هدية في الامتحان بس برضه ممكن يلخبط أي حد. لكن ده يا جماعة الأعداد 2 و4 و5 و6 و9 كم مرة نستخدم أعداد مختلفين؟ طبعا قال لي كلمة مختلفين، يعني إيه يا جماعة مختلفين؟ يعني لما أقول لك 2 زائد 4 تختلف، هي نفسها مين يا جماعة؟ طبعا دي 4 زائد 2 ولا تختلف عنها؟ نفسها. تمام كده؟ يعني رقم بيجوا مع بعض مرتين، مرة واحدة بس. ترتيب هنا يا شباب، الترتيب هنا إيه؟ مهم. طيب هنا هستعمل إيه يا شباب؟ التباديل ولا التوفيق؟ اتفقنا لو الترتيب مهم يا جماعة هنستعمل التباديل، لو الترتيب غير مهم هستعمل إيه؟ التوفيق. طب هما 1 2 3 4 5، 5 أعداد. لو قلنا مثلا 5 تباديل 2 بتساوي كام؟ رقمين ده أكبرهم 5 مسترين، 5 في 4 هيديني يا جماعة كام؟ هيديني 20. تمام كده؟ طيب اللي بعد كده الأرقام يا جماعة دايما 1 لحد، تلاحظ كده من 1 لحد 6 ثم من 6 لحد 1. قلنا قبل كده يا جماعة لو بجمع أعداد، مجموعة أعداد معينة، هقول له عبارة عن نون في نون زائد 1 وأقسم على 2، أجيب مجموعة الأعداد كلها. تمام. لو هي زوجية هقول له نون في نون زائد 2 مقسوم على 4. لو فردية يبقى س عددهم الفردي أس 2. طيب نطبق هنا على طول. من 1 ل6 يا جماعة، من 1 ل6 يبقى عبارة عن إيه؟ 6 في 7 على 2. ثم اختصر
هيديني 3 في 7 ب21 يا جماعة. يبقى أرقام إيه من 1 لحد 6 مجموعها 21. طب عملت العكس كمان زيها كمان مرة، يبقى 2 و40 اللي هي عبارة عن 6 في 7. مستطيل داخله 6 دوائر متطابقة. أوجد قطر الدايرة يا شباب. قطر الدايرة طبعا هو 6 يا جماعة. تيجي امتى تيجي 6؟ لو قلنا مثلا ده 2 2 2 ضرب كام يا جماعة دي؟ كله 6. 6 ضرب 2 يا جماعة هيديني يبقى عندك كده السؤال غلط معلش. السؤال ده على فكرة يا جماعة يتحل، كل حاجة تنفع، كلها تنفع. لو قلنا دي 1 1 1 فطوله كله 3، وده 1 1 2 يدينا 6. خلاص كده يبقى الحل عندك ب1. ده الحل المنطقي اللي عايزه مين؟ اللي عايزه اللي عامل السؤال. ولكن لو حطينا 2 ب2 أو ب4 أو ب6 كله هيمشي برضه، كله هيمشي. لكن الصح هنا مطلوب في السؤال الحل ب1. حتى لو كان حد له رأي تاني يعرفني في التعليقات. مساحة الجزء المضلل يا جماعة هون طبعا تلاحظ عندك كده عبارة عن مضلل، عبارة عن مثلث مستطابق الأضلاع قائم الزاوية، مطروح منه ربع دايرة يا جماعة. أنا قلت ربع عشان دايرة قايمة، طالما قايمة ربع دايرة يا جماعة. طبعا الدايرة بتتقسم كله 4 زوايا، 4 مثلثات قائمة، 4 زوايا قائمة. طيب أنا هجيب مساحة المثلث اللي بتساوي نص القاعدة في الارتفاع، أطرح منها مساحة ربع الدايرة. الدايرة كلها بتنق تربيع، طب ربعها يعني أصلا 4. هتلاقي اختيار يا جماعة الأول هو اللي صح. قارن بين القامة الأولى طول ألف باء، الثانية باء جيم. عشان أجيب يا جماعة الأطوال، مقارنة من الأطوال، عارفين الضلع الأكبر يقابل الزاوية الأكبر، تمام كده. طب ألف باء يقابل مين؟ وألف وباء جيم يقابل مين؟ هي 80، دي 130 يا جماعة، إذا ده هي 50. طيب دي خارجة بتساوي دي زائد دي، ألف زائد باء يعني هتساوي برضه 50 زائد 80 30. دي متطابقة يا شباب، إذا ألف باء يساوي باء جيم، أختار جيم. متطابقة يا شباب. واللي هنا أوجد إذا كان الشكل متوازي أضلاع، أوجد قياس زاوية صاد. أوجد قياس زاوية صاد يا جماعة. طبعا متوازي أضلاع يا جماعة عارفين من خواصه إن كل زاويتان متقابلتان متطابقتان، يعني كده ب110. طيب دي نفسها زاوية خارجة عن المثلث بتساوي زاوية 50 زائد صاد. 50 زائد كام؟ ب110 زائد 60، أختار ال60. أوجد قيمة س. هنا يا جماعة س أهي. أبدأ منين؟ من طرف الخيط أهو، طرف الخيط مثلث مطابق الضلعين يا جماعة الساقين، دي 20، إذا دي هتساوي دي، تمام. الباقي 180 عبارة عن 160، 80 80، تمام كده. طب يا جماعة دي 80 أهي، دي 80، وده مثلث مطابق الإيه؟ أطلع أجيب ده بكام؟ دي ب100. طالما دي زي دي يا شباب الزاوية س هتساوي زاوية دي، اقسم الباقي اللي هو 80 على الاتنين، يبقى ده 40 وده 40، يطلع مثلا في الآخر يبقى س بتساوي 40. قارن بين القيمة الأولى 999 أس نص زائد 99 يا جماعة أس نص. ركز كده معايا، كلمة أس نص يا جماعة يعني الجذر التربيعي. لما أقول لك كده الجذر التربيعي للسين هي نفسها س أس نص، الجذر التكعيبي لسين هي نفسها س أس تلت، وهكذا. فده يا جماعة عبارة عن جذر 99 زائد جذر 99، يعني مرتين 2 جذر 99. الطرف التاني عبارة عن إيه؟ الطرف التاني يا جماعة بقول لي لحظة بس معلش أظهر 33 يا جماعة، 33، تمام كده. هفترض ده 100 فرض، يعني افترض ده 100 في أكبر أسوأ الأحوال، ده 100 جذرها بإيه؟ ب10، 10 في 2 ب20. هنا يا 33 التاني أكبر، إن زودت واحد هنا مع ذلك بقت أقل برضه، يبقى التاني أكبر. أختار إيه؟ أختار باء، أختار باء. السؤال اللي بعدها، ولما قيمة جاب لي جذر يا جماعة، ما قيمة الجذر يا شباب. أعمل إيه؟ هجيب دايما أحل من الداخل للخارج، ده الأول. جذر يا جماعة 16، يبقى عندي جذر اللي بره أهو ب4 على 9 مضروبة في 1 على 4، دي تروح مع دي يبقى لك 9، جذر ال9 بتلت. ما قيمة الكلام ده يا شباب؟ هنحاول نبسطها كده. طبعا جذر 25 ب5،
وجذر يا جماعة 27 دي هي عبارة عن إيه؟ عبارة عن 3 جذر 3. 3 في 5 دي مع دي ب5 تروح مع بعض يا جماعة، دي ب15. 13 تروح مع 13، والجذر يروح مع الجذر، بيقولك بس مين؟ 3. بس الحل ب3. بيقول لي أوجد الحد الرابع من الطبعة التالية يا شباب: 24 28 34. صراحة عايزين عندك نحاول نمشي واحدة واحدة. الزيادة هنا نشوف بالجمع كده 4، الزيادة هنا 6، أتوقع اللي بعدها يبقى الزيادة ب8. هنجرب ونشوف. زود كده 8 على 34 هي 42. طب سوي الطبيعي 10 ب52. إذا أنا صح 42 يا جماعة، إجابة صحيحة. كم مرة يتكرر العدد أو الرقم 9 من 1 إلى 100؟ طبعا يا جماعة تجيب أكتر من صورة، وكل صورة لها تفسير حسب ما إيه ما تفهمها صح. ركز كده معايا في الكلام. كم مرة يتكرر العدد 9 يا جماعة؟ طبعا عارفين يتكرر من 1 مثلا لحد 89. هيجي كم مرة؟ هيجي 9 مرات، اللي هي مين؟ اللي هي 9 19 29 39 49 59 69 79 89 يا شباب. تمام كده 9 مرات، يبقى عندي كده 9 اهو. طيب من 90 يا شباب إلى 100 رقم 9 بيجي كم مرة؟ طبعا بيجي 10 مرات إلا رقم كام؟ 99 دي مرتين. تمام كده يبقى 11 مرة. 9 زائد 11 هيدينا 20 مرة. اختار هنا 20 مرة. طب شوف الصيغة التانية بتقول لك إيه؟ الصيغة التانية هتبين لك الفرق بقى. كم عدد ظهر فيه الرقم 9 في الأعداد دي؟ كم عدد يا جماعة؟ ده على بعضه ده عدد 99 عدد ظهر فيه 9 مرة واحدة. تمام كده؟ كم عدد ظهر فيه؟ يعني ظهر في 90 مرة، ظهر في 91 مرة، في 99 ظهر مرة. تمام مرة، ما هو كده مرة خلاص. كم عدد ظهر فيه؟ يبقى تقول لي هطرح بس بدل 20 أقول له إيه 19 مرة، اللي هي التسعة اللي من 1 لحد 89، والعشرة اللي هي وال11 التانية كمان معلش. 10 ولا 10؟ 10. 10 من 90 إلى 9 إلى 100 ظهر إيه 10 مرات. تمام كده عارف الفرق بينهم؟ قارن بين يا شباب، قارن بين مساحة المظلل التانية مجموع مساحتين مظللين غير مظللين. خدنا قبل كده بيقول لك يا جماعة نظرية: إذا عندك مثلا شكل متوازي أضلاع، والعب بقى مثلث، قصدي مستطيل، مربع، في مثلث مشترك معاه في القاعدة زي كده يا جماعة. المثلث ده مساحته بتساوي نص مستطيل، أو متوازي أضلاع، أو مربع. طب هل الشكل ده يا جماعة متوازي أضلاع؟ هل متوازي أضلاع الشكل ده؟ لا بالعكس، ده أقل منه شوية، أقل زاوية 80 اهي صح؟ ده أقل. إذا ده يا جماعة ده أكبر من نص الشكل. لو كان الشكل عامل كده 90 درجة، تمام كده، هتلاقي المظلل ده نص يا جماعة، وبيساويهم في الحالة دي، لكن دي أقل شوية، يبقى كان المظلل إيه؟ أكبر. أختار ألف. المثال اللي بعده سؤال متكرر يا جماعة، جه قبل كده مش هنحله تاني. قارن بين 1 و11% مقسومة على 1 و3 من 1000 والقيمة التانية 4. لاحظوا يا جماعة كده، هل لو ضربت الرقم ده في 4 هيجيب الرقم التاني؟ لو قلت مثلا ده عبارة عن 4 على 1 وضرب تبادلي كده، ده في ده وده في ده، ده هيدينا برضه 1 1. طب هنا هيدينا 12، أو قول من الآخر خلاص 4 في 1 بيطلع في 4 وحاجة، 4 وكسر. تمام كده 4 و أيا كان، فدايما تانية إيه؟ قيمة أكبر. أختار بقى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.